السلام عليكم مشاهدي ومشاهدات القناة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. لعشاق البلدي، تفريشه تقليدية الفاسي ديال الطلميط، هذا الطرز الفاسي ديال الطلميط، تفريشه ما شاء الله. بالنسبة للناس الخارج راه كاين اللي عندهم صالونات صغار واللي عندها شي ال جهة غزال، تفريشه تقليدية لعشاق البلدي. طلمت فيهم لاستيك تيلمطو 2 متر، الطلميط الثاني 2 متر، يعني كاين جوج طلامط ديال ال séjour ولا ديال ال اللي عندها الفراش ديال ال، يجيوكم حتى يحمقوا، وشي يعني شي nappe الطبلة تكون معتبره، يجيوكم رائعين. معاهم 6 د المخاد ديال 70، خضر الملكي، معاهم مسند واحد، مسند حنا خاوي، حنا غير معمرينو باش مصورين لكم ال chantier. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال لجميع المدن. الناس اللي كيشوفوا القناة ديالي لاول مرة، الى عجبكم المحتوى ما تنساوش تخليو like وتضغطوا على زر الجرس ليصلكم كل جديد. والناس اللي كي يتابعوني وما كيوصلهمش الاشعارات، ديروا الغاء الاشتراك والاشتراك باش يوصلكم الجديد. ترقبوا مزيدا من هذا، وتنشكركم بزاف على التعليق ديالكم وعلى ال partage. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.